السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعراض مرض القلب، وهل أنت في خطر؟ أعراض عدم انتظام نبضات القلب. عندما تظهر أعراض عدم انتظام نبضات القلب فإنها قد تشمل خفقان القلب، وهو شعور بتخبط نبضات القلب. أعراض الرجفان الأذيني وهو نوع من عدم انتظام نبضات القلب. يعاني معظم الأشخاص المصابين بواحد أو أكثر من الأعراض التالية: خفقان القلب، يشعر الشخص بأن دقات قلبه سريعة وغير منتظمة. نقص الطاقة، الدوخة والشعور بالإغماء أو الوهن، آلام في الصدر، ضيق في التنفس، صعوبة في التنفس خلال الأنشطة العادية، انخفاض في ضغط الدم، لخبطة وتخبط. بعض المرضى الذين يعانون من الرجفان الأذيني ليس لديهم أعراض. تعرف معنا على أعراض النوبة القلبية، ولكن نرجو الاشتراك في القناة والضغط على زر السبسكرايب وتفعيله، والضغط على زر لايك إذا أعجبكم الفيديو. أعراض النوبة القلبية يمكن أن تشمل أعراض النوبة القلبية على ما يلي: انزعاج، ضغط، ثقل، ألم في الصدر، الذراع أو أسفل عظمة الصدر، انزعاج مشع إلى الخلف، الفك أو الحلق أو الذراع، الامتلاء أو عسر الهضم أو شعور بالاختناق كأنها حرقة في المعدة، التعرق والغثيان والتقيؤ والدوخة، ضعف شديد أو ضيق في التنفس، نبضات قلب سريعة وغير منتظمة. خلال النوبة القلبية تستمر الأعراض عادة لمدة 30 دقيقة أو أكثر، ولا يتم تخفيفها عن طريق الراحة أو الأدوية التي تؤخذ عن طريق الفم. قد تبدأ الأعراض الأولية كانزعاج خفيف يتطور إلى آلام كبيرة. بعض الأشخاص يكون لديهم نوبة قلبية دون وجود أي أعراض، والذي يعرف باسم احتشاء عضلة القلب الصامت، وهذا يحدث في كثير من الأحيان مع مرضى السكري. إذا كنت تعتقد أنك مصاب بنوبة قلبية فلا تغادر، اتصل للحصول على مساعدة الطوارئ. العلاج الفوري للنوبة القلبية مهم جدا لتقليل حجم الضرر الذي يلحق بالقلب. أعراض مرض الشريان التاجي. الأعراض الأكثر شيوعا لمرض الشريان التاجي هو الذبحة الصدرية أو آلام في الصدر. يمكن وصف الذبحة الصدرية على أنها انزعاج وثقل وضغط وألم وحرقة وامتلاء، والضغط أو الشعور المؤلم في صدرك. يمكن أن تكون مخطئ، وقد تكون هذه أعراض عسر هضم أو حرقة. ويمكن الشعور بالذبحة الصدرية أيضا في الأكتاف والذراعين والعنق والحلق والفك أو الظهر. وتشمل الأعراض الأخرى لمرض الشريان التاجي ما يلي: ضيق التنفس، خفقان القلب، ضعف أو دوار، غثيان أو تعرق. أعراض مرض صمام القلب. قد تشمل أعراض مرض صمام القلب ما يلي: ضيق في التنفس أو صعوبة في التقاط أنفاسك. قد تلاحظ هذا أكثر عندما تقوم بأنشطتك اليومية العادية أو عندما تستلقي على السرير. ضعف أو دوار، عدم الراحة في صدرك. قد تشعر بضغط أو وزن في صدرك مع النشاط البدني أو عند الخروج في الهواء البارد. خفقان. إذا تسبب مرض الصمام في قصور القلب فقد تشمل الأعراض ما يلي: تورم الكاحلين أو القدمين. قد يحدث التورم أيضا في البطن مما قد يسبب لك الشعور بالانتفاخ. زيادة سريعة في الوزن. لا تتعلق أعراض مرض صمام القلب دائما بخطورة حالتك، فقد لا يكون لديك أي أعراض على الإطلاق ويكون لديك مرض صمام شديد مما يتطلب العلاج سريعا، أو كما هو الحال مع تدلي الصمام التاجي قد تكون لديك أعراض حادة ومع ذلك قد تظهر الاختبارات مرض صمام ثانوي. أعراض قصور القلب. قصور في التنفس يظهر أثناء النشاط أو في الراحة، خاصة عندما تستلقي مسطحا على السرير.
السعال الذي يصاحبه بلغم أبيض، زيادة في الوزن، تورم الكاحلين، دوخة، تعب، نبضات قلب سريعة. وتشمل الأعراض الأخرى الغثيان وآلام الصدر والخفقان والقيء. أعراض عيوب القلب الخلقية: قد يتم تشخيص عيوب القلب الخلقية قبل الولادة وبعد الولادة مباشرة في مرحلة الطفولة أو حتى سن البلوغ. من الممكن ألا يكون هناك خلل أو أعراض على الإطلاق في بعض الأحيان. يمكن تشخيص بسبب وجود نفخة قلبية في الفحص البدني أو رسم قلب غير طبيعي أو الأشعة السينية للصدر لدى شخص لا يعاني من أي أعراض أو أمراض. والأعراض لدى البالغين إذا كانت أعراض أمراض القلب الخلقية موجودة فقد تشمل ضيق في التنفس، قدرة محدودة على ممارسة الرياضة، أعراض قصور القلب أو أمراض الصمام. الأعراض لدى الرضع والأطفال قد تشمل أعراض عيوب القلب الخلقية عند الرضع: الإزرقاق، لون مزرق للجلد والأظافر والشفتين، تنفس سريع وسوء التغذية، ضعف كسب الفقراء، التهاب الرئة المتكرر، عدم القدرة على ممارسة الرياضة. أعراض مرض عضلة القلب: كثير من الأشخاص المصابون بمرض عضلة القلب أو اعتلال عضلة القلب لا يعانون من أعراض، أو ربما تظهر لديهم أعراض بسيطة فقط ويعيشون حياة طبيعية، بينما يتطور لدى الأشخاص الآخرين أعراض تتفاقم مع تفاقم الضرر بوظيفة القلب. وقد تحدث أعراض اعتلال عضلة القلب في أي عمر، وقد تشمل ما يلي: ألم أو ضغط في الصدر، أعراض فشل في القلب، تورم في الأطراف السفلية، إعياء، إغماء، خفقان وهو التصفيق في الصدر بسبب عدم انتظام ضربات القلب. ونجد أن بعض الأشخاص لديهم أيضا عدم انتظام في نبضات القلب. هذا يمكن أن يؤدي إلى الموت المفاجئ لدى عدد قليل من الأشخاص الذين يعانون من اعتلال عضلة القلب. وفي الختام، لا تستهين بهذه الأعراض إذا قد تعرض حياتك للخطر، لذا اتصل بطبيبك إذا بدأت تظهر لديك أعراض جديدة أو في حال أصبحت أكثر تكرارا أو شدة. ودمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.